بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أحبتي في الله. اليوم جبت لكم وصفة سلطات الشمندر، يعني سهلة وبنينة تهبل تهبل. نبداو على بركة الله. لهنا أول حاجة سلقت قليل من الشمندر ومن بعد قصيته رقيق كما قاعدين تشوفوا، حطيته في الصحن وضفت عليه قليل من المعدنوس مقصوص هو تاني، وقليل من البصل تاني مقصوص. وهنايا قصيت عندي شوية cornichon، قصيته وضفته عليه، مد بنه على بنه. خلطتهم مليح مع بعض وزدت لهم عصره تاع ليمون وقليل من الزيت الزيتون، زدت خلطتهم تاني. ولهنا ضفت لهم قليل من الفلفل الاسود وقليل من الملح وخلطتهم مليح وزينتهم بقليل من الزيتون، والنتيجة هاكم قاعدين تشوفوا فيها. ملاحظة برك لهنا انا ما درتش الثوم، كان ما عنديش، نتوما زيدوا ضيفوا الثوم. هذه هي الوصفة هاي امامكم، وجات بنينه بنينه وصحية، يعني روعه. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني في القناة وديروا لي share ليصلكم كل جديد، وشكرا.